بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم أعزائي المتابعين، متابعي قناة أوراق قلوبنا. في أول حلقة ما يذكر اسم مدينة عدن إلا ويذكر مع البحر، فقد اقترنت عدن بالبحر والجبل. فكما تعلمون أعزائي المتابعين أن الله سبحانه وتعالى خلق البحر وخلق إلى جانبه شاطئ. فلك أن تتصور عزيزي المتابع بحر ليس له شاطئ. أعتقد أنه سيكون أقرب إلى جزيرة منه إلى بحر مفتوح له شاطئ يستطيع أن يرتاد كل من أراد أن يريح عن نفسه هموم يوم عمل أو ضغوطات حياة، أو يريد أن يتأمل في خلق الله سبحانه وتعالى. فهل سمعت عزيزي المتابع أن هناك بحرا في أي دولة أو في أي أرض خلقها الله على سطح الأرض بدون شاطئ يحتضنه البحر؟ فإذا أراد عزيزي المتابع المواطن أو السائح في عدن أن يقف على البحر في مدينة عدن فإنه يحتاج إلى معجزة، وتحديدا من سيرة على طول ساحل أبيض من خورمكسر إلى العريش. فصدق أو لا تصدق، بحر مدينة عدن ليس له شاطئ. وقبل أن نسمع كلام الناس إليكم هذا التقرير. عدن مدينة الحب والسلام، مدينة الثقافات المختلفة، المدينة التي هاجر وحط بشواطئها آلاف البشر مهاجرين إليها من مختلف أصقاع الأرض. عدن التي يحيط بها البحر من كافة الجهات، صارت شواطئها الشرقية من صيرة وعلى طول ساحل أبين بين خورمكسر والعريش في خبر كان، فقد ازدحمت بالمباني والعمارات والمولات والفنادق والمطاعم والمستوصفات وصالة الأفراح. فقد باع النظام السابق الشواطئ والسواحل والميناء، وأصبحت عدن مدينة لا يعلم بحالها إلا الله. فهذه المدينة التي كانت تنام في أحضان البحر، البحر الذي كتبت على شاطئه أجمل قصص الحب وكفى به الشعراء والكتاب، وصارت مراب ساحل أبين الذي تغنى به أحمد قاسم لم يعد له وجود إلا في أغنيته. يا ساحل أبين بنى العشاق فيك معبد، يا دا يا دا ويا دا ويا دا. يا ساحل أبين بنى العشاق فيك معبد، يا دا يا دا ويا دا. للأسف المواطن في عدن لا يستطيع أن يقف على البحر بنفسه أو بسيارته أو بمرافقة عائلته إلا عبر مطعم أو مستوصف أو مول أو فندق أو صالة أفراح. للأسف في عهد المخلوع باعوا الشاطئ، وبعد ثورة 2011 استكملوا ذلك المخالفين. إلى اللقاء في حلقة أخرى. وش نسولف وش نخلي في عدن، يا وطن داخل وطن داخل وطن، فيها تاريخ الحضارة والشعوب. عدن تاريخ ولسه زمان. مدينة جميلة عزيزة
كريمة مدينة جميلة عزيزة كريمة هذه يا أمي عدن